شو هي العلامات اللي بتدل على ظهور الإمام المهدي؟ وقديش نحن قريبين أو بعاد عنها اليوم؟ وهل الأحداث اللي عم تشهدها بلادنا اليوم إلها علاقة متسلسلة بظهور هذا الإمام العظيم؟ برحب فيكم بهالحلقة الجديدة من سلسلة مأدبة. في عدة أنواع من علامات الظهور. في العلامات المباشرة اللي بينها وبين الظهور مسألة أسابيع أو شهور، وفي علامات تعتبر أحداث متسلسلة في نهايتها بيكون الظهور المبارك، وفي علامات بتوضح عصر الظهور عموما. مثلا إن المؤمن في زمان القائم وهو بالمشرق لا يرى أخاه الذي في المغرب، وكذا الذي في المغرب يرى أخاه الذي في المشرق. يعني التطور التكنولوجي اللي عم نشهده، هذا الحديث يعني سبق وذكرناه بحلقة، أعتقد بحلقة الدخول في آخر الزمان. وسبق وذكرنا موضوع الحصار الاقتصادي على العراق والشام. يوشك أهل العراق ألا يجبى إليهم قفيز ولا درهم، ويوشك أهل الشام ألا يجبى إليهم دينار ولا مدي، ويكون في آخر أمتي خليفة يحثي المال حثيا لا يعده عدا. كذلك سبق وذكرنا حديث بين يدي القائم موت أحمر وموت أبيض، وجراد في حينه وجراد في غير حينه. وحكينا عن حديث بيذكر السيف القاطع بين العرب، بيذكر الطاعون ثم سيف قاطع بين العرب. وقلنا أنه غالبا هذا السيف يعني بيحكي عن، أو يعني هل لفظة تذكر الحرب اللي بيحكي عنها حديث يقتتل عند كنزكم ثلاثة. وقلنا أنه هذا الكنز إما هو موجود في جزيرة العرب أو في العراق، وعلى الحالتين غالبا يقصد منه البترول. ويعني ذكرنا عدة علامات من علامات ظهور الإمام المهدي تحديدا ببداية السلسلة، ولكن خلينا نذكر بعض الأحاديث اللي تذكر علامات ما سبق ذكرناها. عن تبيع بن عامر قال: سيعوذ بمكة عائذ فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، ثم يعوذ عائذ آخر، فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. بالعام 1979 دخل شخص اسمه جهيمان العتيبي مع صهره محمد عبد الله القحطاني وأكثر من 200 شخص من أتباعهم على الحرم المكي، وقدروا يهربوا أسلحة ورشاشات داخل توابيت، واحتلوا الحرم المكي وأعلنوا أنه القحطاني هو المهدي المنتظر. هالشي كان بوجود بين 50 إلى 100 ألف من المعتمرين والمصلين في الحرم. وبعد أسبوعين من الحصار قدرت قوات الحرس السعودية اقتحموا الحرم بعد معارك شديدة شارك فيها أكثر من 10,000 من قوات الحرس. انقتل فيها القحطاني ومعظم أتباعه، وطبعا كان في كتير ضحايا على اختلاف الروايات ما بين 300 إلى 5000. وتم إلقاء القبض على جهيمان وتم إعدامه مع من تبقى من أتباعه. رب العالمين في سورة البقرة بيقول: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الإمام جعفر الصادق تعقيبا على هي الآية بيذكر جوع عام وجوع خاص في العراق والشام، وبيذكر خوف شديد من القتل يعم العراق خوف شديد لا يكون معه قرار، يعني في حالة عدم استقرار أمني طويلة الأمد. وهذا مرتبط بأمرين: مرتبط بالحصار اللي ذكرناه من شوي، الحصار الاقتصادي، ومرتبط بما نتج عن الحرب من عدم استقرار أمني. طبعا الصعوبة المعيشية حاليا في العراق في الشام يعني أمر قاسي جدا، ولكن مؤخرا بسوريا أقسى من العراق. بينما عدم الاستقرار الأمني بسوريا كان في مرحلة من المراحل أسوأ من الوقت الحالي، أو بالأحرى حتى كان يعني أمر مرحلي، وفينا نقول إنه
يعني تم تجاوزه برغم من استمرار الحرب بسوريا. بينما بالعراق عدم الاستقرار الأمني من بداية الاحتلال الأمريكي بعده بخف وبيزيد، وإن بشكل نسبي. والحمد لله يعني فينا نعتبر انه هلا احسن بكثير من قبل، ولكن كان عدم استقرار طويل الامد، وهذا مصداق الرواية. ولكن الأهم أنه إذا هي الأحداث قبل قيام القائم مثل ما بيعبر الإمام جعفر الصادق، وختام الآية وبشر الصابرين، معناها هدول الناس اللي راح يشهدوا هاي الصعوبات المعيشية والأمنية، بشارتهم بالفرج هي بشارة ظهور الإمام المهدي. سوريا في خريطة أحداث آخر الزمان هي من أهم البلدان من حيث الارتباط الوثيق بين أحداثها وبين علامات الظهور، إذا مو الأكثر أهمية على الإطلاق. هلأ نحن سبق وخصصنا تاني حلقة من السلسلة لأحداث فتنة الشام، ولكن الأحداث اللي ذكرناها تقريبا يا كلها تحققت يا أما أحاديثها تحققت جزئيا. ولكن خلينا نحكي عن هي الأحداث من ناحية ارتباطها بظهور الإمام المهدي. تكون فتنة بالشام كأن أولها لعب الصبيان، كلما سكنت من جانب طمت من جانب، فلا تتناهى حتى ينادي مناد من السماء ألا إن الأمير فلان. هلا هذا النداء السماوي طبعا مرتبط بالظهور أو بالإعلان الوشيك عن الظهور، ورح نحكي بتفصيل أكثر عنه. إذا اختلف الرمحان بالشام كمان من الأحاديث اللي بتربط بين أحداث سوريا وبين حركة الظهور. إذا اختلف الرمحان بالشام لم تنجلي إلا عن آية من آيات الله، فإذا كان ذلك فانظروا إلى أصحاب البراذين الشهب والرايات الصفر تقبل من المغرب حتى تحل بالشام. وقلنا لفظة المغرب يعني غربي بلاد الشام، لأنه يعني هو مغرب جزيرة العرب، مو شمال أفريقيا أو ما صار يعرف لاحقا بالمغرب العربي بعد الفتوحات الإسلامية. واستدلينا طبعا ببعض الأحاديث من أهم حديث النار الحاشرة اللي تحشر الناس إلى مغربهم ونحى بيده نحو الشام. يعني بالعودة إلى الحديث تقبل من المغرب حتى اللي هي الرايات الصفر حتى تحل بالشام. فإذا كان ذلك فانظروا خسف قرية من دمشق يقال لها حرستا. ولاحظوا هون التمايز باستخدام لفظة الشام ولفظة دمشق. يعني بأحاديث الفتن بالرغم من أنه اصطلاحا الشام هي دمشق، وبلاد الشام طبعا هي سوريا ولبنان وفلسطين والأردن كما هو معلوم، ولكن بأحاديث الفتن يعبر عن سوريا بالشام. بمعظم الأحاديث كلمة الشام لا هي دمشق خصوصا ولا هي عموم بلاد الشام، ولكن هي سوريا المعروف اليوم. فإذا كان ذلك خرج ابن آكلة الأكباد من الوادي اليابس حتى يستوي على منبر دمشق، فإذا كان ذلك فانتظروا خروج المهدي. ابن آكلة الأكباد هو السفياني، هي شخصية يعني تظهر في الساحة السورية في الأشهر الأخيرة قبل ظهور الإمام المهدي، ودوره بيكون أوسع من مجرد الحدود السورية، ولكن كذلك رح نحكي عنها بالتفصيل لاحقا. عن كعب قال: هلاك بني العباس عند نجم يظهر في الجوف وهدة وواهية، يكون ذلك أجمع في شهر رمضان، تكون الحمرة ما بين 5 إلى 20 من رمضان، والهدة فيما بين النصف إلى 20، والواهية ما بين 20 إلى 24، ونجم يرمى به يضيء كما يضيء القمر، ثم يلتوي كما تلتوي الحية حتى يكاد رأساها يلتقيان، والنجم الذي يرمى به شهاب ينقض من السماء معها صوت شديد حتى يقع في المشرق، ويصيب الناس منه بلاء شديد. أولا بني العباس في أحاديث آخر الزمان هن نوعين. النوع الأول
هن أصحاب الرايات السود الغير منتظمين، اللي يعني من الآخر اللي هن متطرفين. تمام. النوع الثاني هن من وراء، طبعا يعني التشبيه اجى اساسا من فكرة الرايات السود. كون بني العباس اساسا رايتهم كانت سود. النوع الثاني هن من وراء لهؤلاء يعني الرايات السود، من وراء من أصحاب الفكر المشابه، ويعبر عنهم كذلك بالفلانيين أو ببني فلان. ثانيا التواريخ والأيام من شهر رمضان يعني السابق طبعا للظهور، في تضارب كبير بالأحاديث والروايات اللي بتحكي عن هاي الأحداث بتوقيت هاي الأحداث من ناحية اليوم. يعني بنصف رمضان ببعض الأحاديث، بآخر رمضان، بليلة قدر، ب 23، ب 27. يعني على اختلاف الروايات على تحديد هذا التوقيت. هذا شيء طبيعي يعني بينتج عن أخطاء النساخ أو تصحيف الرواة. هاي أمور ما فينا ناخد على تفاصيلها، ولكن استنادا على عموم هاي الروايات قطعا هذا المشهد هو بالنصف الثاني من شهر رمضان، مو بالنصف الأول. ثالثا الرشفة والهدة والصيحة والنداء والخسف. بعض هاي الأمور مترادفة وبعضها غير مترادف. بمعنى بعض هاي اللفظات يعني في عدة لفظات تعبر عن حدث واحد، وبعضها يعني قد تكون مستقلة، يعني حدث مستقل. وبعضها حتى مو في رمضان. وكذلك رح نشرح بالتفصيل لاحقا هاي الأحداث كلها. رابعا النجم اللي يرمى به ويضيء ويلتوي وينقض من السماء وله صوت شديد ويصيب الناس بلاء شديد منه. يعني واضح إنه الكلام عن صاروخ. ومن البديهي نتيجة لكثرة المعارك ببلادنا والأحداث العسكرية إنه هاد مو صاروخ عادي، يعني لابد إنه شي بلوة كبيرة حتى يعني يصيب الناس منه بلاء شديد. أهم الأحداث السابقة للظهور تبدأ في رمضان. السفياني بتبدأ حركته يعني قبل هيك، بتبدأ برجب، ولكن الأحداث الكبرى فعليا بتبدأ برمضان. شو رح يصير برمضان؟ وشو رح يصير ما بعد رمضان وما بعد ما بعد رمضان؟ وهل الصيحة هي النداء أم شيء آخر؟ وشو هو هذا النداء السماوي؟ وهل الرشفة هي الخسف أم كذلك شيء آخر؟ رح نوضح هاي الأمور إن شاء الله سوية بالحلقة الجاية. انطرونا.